خوتي المغاربة كاملين، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا الدعاء ديالكم. صح. انا ما حتاجتش شي حاجه، محتاج صحتي، وليداتي باغي، محتاج الصحة ديالي، محتاج الفلوس. انا كنتمنى كلشي يدعم معايا. دعوا مع المغاربه. دعوا مع الجمهور ديالك كيدعم معاك عبر مواقع التواصل الاجتماعي. كنشكرهم بزاف، المغاربة كلهم في القلب، سيدنا الله ينصرو، والمغاربة كاملين، الشعب المغربي اللي داخل الوطن وخارج الوطن، ولا اطفال ولا اباء. تحية اللعابه ديال المنتخب اللي هو خويا نصيري وخويا ربيعي وخويا اناحي وخويا الرجال كاملين، الله ينصرهم والله يخلي لهم والديهم، وكنتمنى لهم مستقبل زاهر ان شاء الله. اليوم غتبدا رحله العلاج ديالك ان شاء الله داخل المستشفى ان شاء الله. الدراري نكمل معكم. انا قادر نعالج هذا السيد، قادر نعالجو، الثقة في النفس. يلا واش تقصدي الشينوي؟ وشكون غنقصد؟ انا غنقصد الشينوي اللي مريض مسكين ضرو، انا قادر نعالجو قدام امام الملك. اكثر من هادشي اخويا يونس. يعني اشنو هو النوع ديال المرض اللي عنده؟ وعندوش مريض وما ينوض السيد، واخا يبغي ينوض شي عيا. اشنو هو التماريض؟ شوية غادي يزيد غادي يعيا. اشنو هو التماريض مريم؟ شوفوا التماريض راه في انواع، راه ما يمكنش نبقى راه استاذ انا، واش غنبداو تعلموا مني التلاميذ اخويا؟ نفهموا المشاهدين. التماريض هي غنشدك غنمغطك غنخليك مصوطي ما تنوضش، تتبقى مريض. مريض للابد. للابد. ولا ما جلتيش على راسك بقيتي تماك تموت بشوية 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 بشوية، تموت على خاطرك. وهاد التماريض ما عندوش العلاج؟ عنده العلاج عند اختكم مريم الشريفة بنت ولاد خليفة، قادرة تفكك. ولكن حنا تنشوفوا كلشي بغى يعالج الشينوي، هذوك باغي يطلعوا في الطوندوز وباغي يبانوا شكون انا وشكون شي، وانا راه تنفتخر براسي، احسن شريفه في العالم هي الشريفة بنت ولاد خليفة. بالنسبة لنور الدين الشينوي الله يشافيها خويا يونس، انا قادرة نعالجو وعارفه راسي اشنو كنقول. اشنو هو المرض اللي في نور الدين الشينوي؟ نور الدين الشينوي عنده سحر توكال بالسحر الاحمر. شنو تيعني السحر الاحمر؟ السحر انواع. السحر الأحمر هو الموكل على التوكال، خادم سحر موكل على التوكال. واش تقصدي سلطانة بأن السحر الأحمر هو الجن؟ السحر الأحمر تيكون هو موكلين عنه جنون من قبيلة بنو أحمر. هادشي قلت لك راه ما يعرفوش بزاف ديال الناس، راه غير داويين. واش هاد السحر خطير؟ بحال السحر الأسود. السحر الأحمر كأنه سحر أسود، وكاين سحر أبيض، كاين سحر. هادشي راه ما عارفينوش الناس. والنوع العلاج ديال هاد الشاب هذا الا بغى يتعالج كيف؟ الا بغى يتعالج يجي عندي من هاد المنبر. كنقول لك خويا الشينوي، الا شفتي هاد ال live ديالي او هاد الفيديو ديالي، جي عندي انا نعالجك في سبيل الله. يعني قاده تعالجيه. الله يهديك خويا يونس. واخا اش كتقول اشنو رايك الا جا عندي السيد وعطيني 7 ايام نعالجو؟ تبارك الله. واخا بالنسبة لهذا السحر هذا واش تيبقى تياكل مولاه؟ هذا السحر يؤدي الى الموت. السحر الاحمر والسحر الاسود راه كيبقى غادي تدريجيا حتى كيموت الانسان الا ما عالجوش. بسم الله الرحمن الرحيم. انا قادر باذن الله نعالج هذا السيد هذا الا اتصل بيا. واخا انت قادر تعالج الشينوي الا اتصل بك؟ نعم اسيدي. لا ثبت بانه هو اصلا واقف. الا اثبت هذاك الشيء حنا باقي ما عارفينش، ما كنعرفوش حنا، كاين الاشاعات، كاينين بزاف الحوايج ياك، حنا باقي ما عرفناش. واخا شكون اللي يقدر يوكل هذا السيد هذا؟ الاقربين ليه ياك. هذا يعني واش الاقارب الفنيان، ويقدر يكون الله يستر ربي اللي عالم شكون اللي وكل هذا السيد هذا. تيكون الحساد ياك، ربما كاين في المهنة ديالو كيتريني وتا هو بحالو كيديروا داك الشيء في المحتوى ديالو، كيكونوا ربما هو كيبان عليهم اكثر وهذاك الشيء بالنسبة للمشاهدة وهذاك الشيء، كيكون منافسه في هذه المسالة هذه، خصو يطيحوا من كواري يطيحوا. واخا السي الفقيه، واش حبيب الله اعزه الله حتى هو كلا التوكال؟ نعم، اكل السم، هو توكال، هو توكال. شكون اللي وكلو؟ سمعني مزيان، التوكال سم، تيبقى سم. جميع السموم كاينه، كاين السموم اللي كيقضي عليك في اللحظة، والسم كنقولوا له حنا السم. حنا بالنسبة لينا واخدين فكرة على ان السم كالا كليتي تتموت هذيك الساعة، لا، راه السم راه هو التوكال نيت.